مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع فقاس بريستيج تحضيرات للعيد ان شاء الله بطريقه جد مبسطه ومضمونه. انا استعملت فيه اللوز والاكاجو والمشماش، وانتم تقدروا تستعملوا اي فواكه جافه عندكم. فخليكم معايا للاخر باش تشوفوا جميع تفاصيل تحضير هذا الفقاس. ندوزو دابا نشوفوا المقادير ديال هذا الفقاس. غنحتاجو 200 غرام ديال اللوز، انا هنايا فزقته واحد ساعه تقريبا في الماء ديال الزهر. وعندي هنا 200 غرام ديال حبه اكاجو، و100 غرام ديال المشماشيه بس قطعته هكا طريفات طوال. عندي 3 المعالق كبار ديال بودره اللوز، خديت انا اللوز عادي مسحته وطحنته مزيان وغربلته، خديت منه 3 المعالق كبار. غنحتاجو 3 البيضات، 120 غرام ديال سنيده تكون رقيقه ماشي سنيده غليظه باش ما تعذبكمش ملي تكونوا تخلطوا في هاد المقادير. وعندي هنايا 60 غرام ديال لاكاسوناد سنيده، هذه اللي كتكون شويه مارون باش تعطيني لون زوين للفقاس ديالي ويجي محمر. نص كاس ديال الزبده دايبه، انا هنايا خديت زبده حيوانيه باش تعطيني لذه زوينه لهذا الفقاس. نص كاس ديال الزيت نباتيه، وهنا هذا المطيب غناخذ منه 2 معالق كبار. وغنحتاجو نص معلقه صغيره ديال روح الفاني، وشي 2 نقيطات ديال روح الزهر ماشي بزاف، و2 خمارات من فئه 7 غرام. وعندي هنايا كميه من اللوز افيلي تقريبا 100 غرام للتزيين. وغنحتاجو كذلك 700 غرام ديال الدقيق الابيض من نوعيه جيده بالضبط. ندوزو دابا نخلطوا المقادير. اول حاجه غنبداو بها البيض، كيف قلنا 3 البيضات، سنيده بيضه وسنيده حمراء، وغنخلطهم مزيان. وغنضيف عليهم المطايب 2 معالق كبار. غنضيف المعلقه الاولى نخلط مزيان وعاد نضيف المعلقه الثانيه. هاد شويه د الماء كيخلي الفقاس ديالنا يجي مهوي ومزيان، وفي نفس الوقت هاد سنيده دغيا كتنسجم لينا مع البيض. نضيف المعلقه الثانيه، غنخلط مزيان هاد العناصر ينسجموا ليا. بعد ما تخلط ليا سنيده والبيض مزيان ينسجموا ليا، غنضيف قريصه د الملحه اللي تصحيح الذوق، وغنضيف 2 قطيرات بالحساب ديال روح الزهر. كيف كتعرفوا راه مجهده، الاحسن ما تكتروش. الروح الفاني غنضيف نص معلقه، وغنضيف الزيت والزبده، نخلط مزيان حتى ينسجموا ليا. ونبقى نضيف الدقيق ديالي اللي ديجا عندي مغربل، ومن الاحسن خذوا الدقيق من نوعيه جيده. غنبقى ندير بشويه بشويه. نضيف حتى هادوك 3 المعالق ديال اللوز، كيجيو في هذا الفقاس كيخليوه يجي لذيذ وزوين. حيدت الفويل، كتعجنوه عادي بحال الصابلي. كتبقاو تضيفوا كتخلطوا تتحصلوا على عجين لين. غنضيف ليها 2 خمارات. هنا بعد ما جمعت العجين ديالي، شوفوا معايا راه كيبقى مرخوف بحال عجينه صابلي.
غنغطيه شويه يرتاح واحد 15 دقيقه ونتلاقاو ان شاء الله. بعد ما دازت 15 دقيقه العجينه ديالنا ارتاحت، انا غنقسمها على 4. شوفوا معايا نحاول نقسمها بالتساوي. غنحاول نقادها هكا بحال دي بودان وندير تحت منها غير شويه ديال الدقيق ماشي بزاف. صافي نطلقها ونحاول ما نفوتش هذا الاطار اللي درت انا بزاف ديال هاد السيليكون. انا درتو باش ناخذ القياس. هنا البيض تاع بيضه ودرت ضفت له شويه ديال روح دفاني باش ما تبقاش هي زفوره، وغنحاول نطربها مزيان. شوفوا معايا بعد ما طلقت العجين ديالي غندهنو بشويه ديال هاد البيض وروح دفاني باش هاد الفواكه الجافه تلصق لي على الوجه ديالو من الداخل وما تحيدش. هنا قسمت اللوز ولاكاجو والمشماش باش كل بودان كل هذا ديال الفقاس ياخذ القياس ديالو. نحاول ناخذ غير النص باش ما يجي فقاس تجيني جهه فيها وجهه ما فيهاش، وغنحاول نثبتهم. ناخذ النص ديال لاكاجو غير ديروهم هكا عشوائي، ولكن حاولوا تثبتوهم. ندير حتى المشماش الا قطعت هكا طويل، نحاول نقسمو هكا كل طريف نحطو في جهه باش من تجيو تقطعوه في التالي يجيكم مزيان، الشكل ديالو يكون زوين. صافي وكتبقاو تطويو فيه بشويه بشويه وانتم كتلويو. طويو ولكن منين تكونوا تلويو ما تزيروش يدكم بزاف، شويه وصافي. شوفوا معايا هاد البلاصه التحتانيه لصق ليا مزيان. غنعاود نزيدها شويه ديال البيض تاع البيض صافي. غنشوفوا القطعه الثانيه صايبوها مجموعين. حاولوا نتوما ديروا هكا شي اطار باش يجيكم نفس القياس الفقاس ديالكم. صافي غنحاول نطلقها مزيان. طلقوها وحاولوا تقادوا لها الجنيبات. كيف قلت لكم حاولوا تقادوا حتى الجنيبات بحال هكا باش يجيكم الفقاس ديالكم مقاد. صافي غندهنوا كيف ما قلت لكم بالبيض تاع البيض باش يلصقوا لي هذيك الفواكه الجافه مزيان. صافي غنحاولوا نقسموا اللوز ديالنا، ودائما خليو هذا الجنيب هذا اللي هو التالي يكون شويه خاوي. صافي وتحاولوا تثبتوهم هكا. نضيف الحبات ديال لاكاجو
تا هما غير عشوائي، ولكن في التالي كتقادوهم. نزيدو المشماش، حاولوا دائما يتقسموه على لاباط كلها. صافي سي بون، دابا مقاد. غنبداو نلوفي. لوي وما تزيروش يديكم، حاولوا. الجهه اللي الاخرى راه ديجا انا عندي مدهونه مزيان بالبيض تاع البيض. صافي سي بون، ها هي، ها هو واجد عندي. معايا انا حاولت جمعت ليه الجنيبات من هنايا، قاد له الشكل ديالو، ونبرك عليه شويه من الفوق، غير شويه باش من يتنفخ يجينا هو هذاك. شوفوا معايا، صافي. وغندهنو دابا بالبيض البيض مزيان، ونديرلو اللوز افيلي. شوفوا معايا، انا غندير له هنايا اللوز افيلي، نحاول نثبتو عليه مزيان. كندير هاد السباتولا باش تعاونني شويه، باش ما يتشتتش لينا اللوز في المول ويتحرق لينا. بعد ما زينتو هنايا باللوز افيلي، وقبل ما ندخلو الفران عندي هنا الكيردو، غادي نحاول نتقبو كله مزيان. باش واخا يتنفخ ما يتشققش لينا. الفران ديالي على 180 درجه، ودرت اللاطه ديالتي لتحت ماشي الفوق، وخليته شاعل الفوق ولتحت. شوفوا معايا، تحمر من جويه بجوجهم، طاب نص طيبه. انا غنخليه تيبرد، غنغطيه ببابي سلوفان وهو مازال سخون. نغطيه وندير ليه واحد سريبيته من الفوق هكا، وغنخليه يبات ليله كامله حتى لغد ليه ان شاء الله. غادي نقطعو، وقبل ما نقطعوه غندخلو الكونجيلاتور واحد نص ساعه حتى يقبض راسو. غادي نقطعو ان شاء الله. بعد ما دازت ليله كامله وخليته في الكونجيلاتور واحد نص ساعه، خرجته. انا غنشوفو دابا الطريقه باش نقطعوه. ولا بدي يكون عندكم اما كوتر بحال هكا، اولا سكين يكون ماضي، باش تقدروا تقطعوا هاد الفواكه الجافه وما يجيكمش مكسر. وهذا الفقاس راه ماشي بحال الفقاس العادي، خصو يكون تقطعيه هكا، يكون موين ماشي رقيق، ما رقيق ما غليظ. واكيد خص يكون الموز ديالكم ماضي باش يعاونكم. اولا كيطرب بحال هذا كيتباع عند المكتبات، عند يعني، والثمن ديالو مناسب، 15 درهم كتاخذوا. صافي، وغنكمل هاد الكونتيتي عندي كلها وندخلو ان شاء الله للفران. دخلت الفقاس ديالي الفران، كنت ديجا مشعله على 180 درجه الفوق والتحت، يتحمر ان شاء الله ونتلاقاو. شوفوا معايا الشكل النهائي للفقاس ديالنا اليوم كيفاش جا. كيجي راقي في الشكل وحتى في المذاق، وكيجي غزال ولذيذ بزاف ومقرمش. المذاق ديال الزهر وديال الفاني كيتواتاو بزاف مع هاد المكسرات اللي درت.
اكيد ان شاء الله الا جربتوا الطريقه ديالي غينجح معكم. راه ساهل وبسيط وناجح 100%. شوف معكم وحيده، شوفوا معايا. غنقسمها لكم، راه كيجي مقرمش وطايب من الداخل. غير فاش تكونوا طيبوه ما يكونش الفران ديالكم مجهد بزاف، 180 درجه كافي، كيتقرمش ويطيب حتى من الداخل. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاجيو مع الاهل والاصحاب باش تعم الفائده. والى فيديو قادم ان شاء الله.